اليوم درسنا أيها الأصدقاء علاقة الضرب لا يتم تنفيذها مباشرة في خلية الإكسل، بل تظهر لنا برمجيا. هذا الجدول يتم برمجة أن الخلية B2 و C2 يجب أن يكون لها أرقام، والD هي عملية ناتج الضرب. إذا تم حذف ما تم موجود بالدي وتم تغيير إحدى هذه الأرقام وعملية الإنتر، ينتج لدينا في السعر عند تعديل السعر. البرمجة موجودة عند تعديل السعر ليس عند تعديل الكمية. الكمية تبقى ثابتة لنفرض، أما عند تعديل السعر البرمجة الآن نراها يتم نحصل على ناتج الضرب. فإذا الآن 3 ضرب 5، إذا كتبنا 10 يظهر لدينا ناتج الضرب. خلية فارغة تم تسجيل فقط رقم 30. فإذا يوجد تحسس، يوجد برمجة في هذه الورقة التي هي شيت 1، أن ما يسجل في C1 C2 أو C3 أو C4 يذهب ويضرب مع المجاور الذي هو B ويوضع الناتج في الدي. برمجة تقول أننا نحصل على علاقة الضرب مباشرة عند تعديل أو تغيير أو كتابة في خانة السعر. لنرى البرمجة الموجودة. إنها موجودة بالشيت 1 مثل ما تحدثنا، وتقول عند تغيير في هذه الورقة، عند التغيير في هذه الورقة نقول بخانة شرط if إذا التغيير كان في التارجت في الهدف الذي يكون من C2 إلى C1000، فإذا حدد العمود من C2 إلى C1000. إذا تم التغيير في هذا المجال وكان هذا المجال لا يساوي الصفر، فإذا تم كتابة شيء معين في هذا المجال، يذهب ويقول الخلية التي تم التغيير فيها، الخانة الرابعة التي هي العمود الرابع يساوي التي سوف يسجل فيها عملية الضرب، يساوي الخلية أو الهدف، لكن في العمود الثاني هي الكمية ضرب الخلية الهدف في العمود السادس. نحن الآن بالسي بتحديدنا من C2 إلى C1000 نحن نحدد العمود الثالث أو في الإكسل، لكن يقول هو بخانة الشرط إذا التغييرات أصبحت في الهدف في هذا المجال وهذا المجال لم يكن فارغ أو تم التغيير فيه، يتم التحسس. أنت أين واقف؟ ما هو الهدف عندك؟ أنني واقف هنا أو التغيير أصبح هنا. فإذا يتحسس أنها في السطر الثالث، يقول في السطر الثالث من العمود الرابع هنا سوف يتم تسجيل الصيغة الرياضية التي هي الضرب، ولا نحتفظ. نرى أن الصيغة موجودة في البرمجة، والبرمجة تأخذ فقط الناتج. هنا تأخذ فقط الناتج الضرب، لا يكون فيه صيغة الضرب، هنا ناتج الضرب فقط. فيقول مكان ما هو واقف خذ العمود الثاني ضرب العمود الثالث، فنحصل على عملية الضرب. طبعا يمكن أن تغييرها إلى عملية الجمع والقسمة والطرح. برمجة جميلة جدا، يمكن أن نستفاد منها ونصممها في برامجنا، ونترك للمستخدم أن يضع فقط السعر، وبهذه الحالة تتبرمج العلاقة الرياضية لوحدها. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة تناسب جميع الأفكار الموجودة في الإكسل. معكم مبرمج جورج جوزيف قصر صوم، في أمان الله.